طلعت نتائج السادس، روحي شوفيها. احا، والله شو؟ ها ماما، بشري. طلعتي راسبة ب7 دروس. تعالي انا اعلمش. يما خلش. تعالي. خلش احسن لي. وراسبة يعني همينة ب7 دروس، 7 دروس. خلش خلش. وينك؟ يلا تعالي، وينك؟ راح اطير، يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. تعاي، انا اعلمك يا كلبة، انا اعلمك الا انتقم. يلا خل اروح ببيت صديقتي احسن لي، ابات يمها لو اقعد يمها. هاي شي خلصني، راح اعيد السنة بعد. شنو هاي؟ ايش طول اليوم، ايش عرضه. بسم الله، يلا خل اطير. اللهم صل على محمد، طرت. يا الله يبو، راح اطير، بسم الله الرحمن الرحيم. يبو، يا الله، يا رحمن، يبو. ترى. منو دا يدق الجرس؟ خل اروح اشوف. صديقتي، تعالي تعالي، ايش جابك هنا؟ تعالي، منورة منورة البيت، تعالي تفضلي. بس اوقفي، خلي افتح لك الباب. يلا، منورة منورة منورة. شبيك جاية؟ شبيك جاية بهذا الوقت؟ والله يا خية، تدرين ايش صار؟ لا يا معودة، ايش صار؟ والله يا خية، طلعت نتائج السادس وطلعت راسبة ب7 دروس، وأمي راح تقتلني. عزل عزاج، و7 دروس! يلا خلي اشوف. الو، ها شنو؟ جتي امي، خلي اشرد خلي اشرد. خلي اشرد احسن لي، اطير، بسم الله. تعالي يلا، خلي اشوف وينها هاي. خالة، شكو؟ عزل عزاني، وينها وينها هاي؟ اليوم اقتلها واشبعها كتل والله، بس تطلع نتائج السادس. يلا خل اروح. هو خلص عند المصعد. الله، شو ماكو احد؟ انا اعلمها، خات لا يجوز. خلينا نروح، يلا نصعد فوق. هم ماكو احد. خلي اروح، يلا، بلكت القاها واقتلها. لك سوسن، سوسن، وينك؟ انا اعلمك سوسن. هم ماكو احد. يما خاف تقتلني، خل اقتلها بسرعة، اسوي نفسي. خل اروح اشرد، اروح اطير، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، يبا. يا شفتها طارت، استغفر الله. اني اعلمك قليلة ادب. ختلت مرة ثانية. تعالي، وينك وينك؟ انا ختلت مرة ثانية ولازم اشرد، لازم. خل اروح. همينة ما اطير ولا ما بيا حيل اطير. شو القضية؟ تعالي، لزمتك. يبا، راح اطير. لا. طيرت واخيرا خلصت. أنا أعلمك، لا أصعد مرة ثانية. يلا راح أشوفها مرة ثانية. يلا خل أصعد بالمصعد. الله، المصعد أجواء تخبل. يلا أصعد. شقد بطيء الخاطر الله. يلا أصعد، يلا. استغفر الله، يلا. هم ماكو أحد. استغفر الله، ش هالحالة؟ ش هالحالة؟ ماكو أحد، ش هالحالة؟ يلا خل أصعد فوق. استغفر الله. خل اختل، اريد من اروح اطير مرة ثانية لو اروح فد مكان حتى لا تشوفني امي. تعالي، كنت لزمتك. يلا الماكو.